سلام، j'espère que vous allez bien. المهم، في هاد la vidéo غادي نجاوب على كاع الاسئلة اللي جاوني بخصوص القراية في l'EST او لا المدرسة العليا للتكنولوجيا. وجاوني بزاف les commentaires على الفيديو اللي فات وبزاف les messages، donc قلت من الاحسن ندير une vidéo يوتيوب باش حتى اللي ما سولش يستافد. Donc اكثر سؤال جاني هو واش l'EST فيها la bourse؟ L'EST فيها la bourse. وإلا كنتي كتقرا في شي مدينة من غير مدينتك، مثلا ولد كازا وكتقرا مشيتي تقرا في l'EST اكادير، ف la bourse كتكون مدوبله. تاني حاجة وسؤال اللي تعاود بزاف حتى هو واش l'EST فيها l'internat؟ الصراحة السؤال ما قدرتش confirmer. كاينين شي l'EST فيهم l'internat وكاينين اللي ما فيهمش. Donc قبل ما تمشي تقيد ولا ت confirmer l'inscription ديالك، خاصك تاكد، الا كنتي من الناس اللي مهتمين ب l'internat، تاكد واش ديك l'EST فيها l'internat ولا ما فيهاش. بحال مثلا l'EST وجده كانت فيها l'internat، ولكن مثلا je pense l'EST اسفي ما فيهاش. Donc قبل ما تمشي ت confirmer l'inscription ديالك وكنتي ما عندكش باش تكري ولا ما تقدرش على الكرا وداكشي، donc خاصك تسول واش فيها l'internat ولا لا. انا دايرة كتاب باش ما ننسى حتى شي سؤال. الافاق ديال l'EST من مورا ما كتقرا فيها عامين، انت l'EST عندك عامين ومن بعد كتدفع la licence professionnelle الا كنتي باغي تكمل في l'EST. By the way، دايرة فيديو على licence professionnelle privée في la chaîne، الا كنتي intéressé تقدر تشوف. تاني حاجه، ما تديوش على البيجامي حيت كنصور لكم الصباح بكري باش ما يكونش الصداع، ولكن في كازا كاين الصداع واخا تصورت مع 4 الصباح. Donc قلت لكم من بعد عامين ديال l'EST تقدر soit تدفع la licence professionnelle، دوز concours licence professionnelle publique، soit دير licence professionnelle privée اللي كتقرا فيها غير سبت وحد، soit تكمل في les facultés، مثلا تكمل في la fac. ولكن هاد القضية ما ننصحش بها حيت كاينين des facultés اللي ما كيقبلوش اصلا صحاب DUT، وهادو ما بين المشاكل اللي ما كنتش عارفاهم وواجهتهم في الساليت DUT ديالي. Donc مثلا في كازا la fac ديال الطريق الجديدة ما كيقبلش، par contre ديال عين السبع كيقبل اللي بغا. بهذا المعنى كاين اللي كان تيقرا معايا وقرا فيه، ولكن كاين اللي ما عطاتوش الفرصه، واخا ولد l'EST ما تعطاتوش الفرصة انه يكمل فيه. Soit يمكن لك تمشي برا. كاينين صحابي، انا هاد السؤال جاني بزاف ديال واش تكمل قرايتك برا. يمكن لك تكمل قرايتك برا. كاينين صحابي قراو معايا، كاين اللي مشى لاسبانيا وكاين اللي مشى لفرنسا. المهم هاد جوج دول هما اللي بانوا ليا مشاو ليهم صحابي بزاف. Soit انك تكمل في l'ENCG، وصراحة حتى هاد القضية صعيبة بزاف حيت كيقبلوا vraiment الناس قلال من صحاب l'EST. ما عرفتش علاش كاين هاد الاقصاء لصحاب l'EST، ولكن bon في القسم ديالنا كنا صراحة ماشي بزاف، كنا كنقراو قلال شوية في القسم، ولكن غير واحد فينا اللي مشى l'EST، غير واحد. By the way، انا قريت في l'EST وجده، donc غير واحد اللي مشى ومشى l'ENCG وجده، ماشي مشى لشي l'ENCG وحده اخرى. شنو اللغات اللي كنحتاج باش انني نقرا في l'EST؟ صراحة حنا كنا قرينا module، غير module، ماشي زعما العام كامل، غير واحد 3 mois ديال الاسبانية. اسبانيا لا، ما قريناش الاسبانيا، قريتها في العام الثالث، désolée، ما قريتهاش في ال DUT، قريتها في ال licence، ما قريتهاش في هذا. قريت l'anglais وقريت العربيه، كتقرا اللغة العربية التقنيه، وقريت ال français هي كتقرا فيها واحد ال module. Donc بالنسبة للناس اللي كيسولوا على la langue française واش مهمة في ال parcours scolaire في l'EST، كتقرا بال français، يعني واحد 90% ديال المواد كتقراهم français، كدوز les examens بال français، كدوز les projets بال français، كدوز les soutenances بال français. هي صراحة ما خاصش تكون عندك شي français اللي واعره، ولكن au moins تكون عندك la base وتكون كتفهم، قادر انك تركب جمل باش انك تحاور مع الاساتذه، تطرح des questions، تكون actif في la classe. Donc ليك انت الاختيار تشوف واش français مهمة ولا لا. صراحة انا كتجيني مهمه، ولكن ماشي زعما تكون عندك شي français واعره، يعني الا كانت عندك واحد ال français اللي هي courante راه ça marche. La validation، كيفاش ن valider؟ ماشي كيفاش ن valider، زعما علاش كيتفاليدا ال module ولا. في l'EST ال validation ماشي على 10، كت valider ب 12، يعني انت اصلا كتكون في الاخر العام ضامن راسك. انك au moins ناجح بواحد la mention ديال assez bien، يعني 12 راه assez bien، directement ناجح ب mention. Donc الا جبتي 10 كدوز rattrapage. بالنسبة لل compensation، سولتوني عليها بزاف. مثلا عندك module، كل module فيه ثلاثة ديال les matières. الا جبتي في شي وحده فيهم 10، وحده جبتي فيها 12، وحده 14، ف 14 كت compenser لك هاد ال10 وال module كيكون validé. ولكن الا جبتي في شي module كامل 14 وجبتي في شي module كامل 10، ف module ما كي compenser ش module. بداك ال module كدوز في la matière اللي عندك طايحة فيها la note اللي طيحاتك، كدوز فيها rattrapage. ال rattrapage حاجة اخرى، باش دوز rattrapage خاصك au moins تكون جايب 6. الصراحة كاينين شي اساتذة كيتعاونوا، زعما واخا ما تكون جايب 6 كيعطيك حق انك دوز rattrapage، ولكن كاين اللي ما كيقبلش، كيقول لك عندك ما عندك قل من 6 سير حتى العام الجاي. بالنسبة للناس اللي خايفين من القراية في l'EST، ما تخافوش، عادي، قرايه عاديه. بما انك تقبلتي فيها، قبلاتك، donc انت compétent انك تقرا فيها. شتي مجرد ما تطلع في la liste انك تقبلتي، يعني انك admis، donc راك compétent انك تقرا فيها. ما كانوش غيقبلوك كون ما شافوش les notes ديالك مزيانه ولا ال niveau ديالك مزيان ولا شي حاجة بحال هكا. وهذه كانت اغلبية الاسئلة اللي جاوني بزاف. بالنسبة للناس اللي ما شافوش la vidéo الاولى، راني دايرة فيديو شحال هادي. انا كنغبر على يوتيوب بزاف صراحه، ما كنديرش فيديوهات. تفرج في la vidéo الاولى ورجع تفرج في هادي. Donc الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تنساش دير abonner و partager الفيديو مع صاحبك اللي غادي يقرا في l'EST، والله يسر للجميع. بسلامه.